السلام عليكم خاوتي ان شاء الله تكونوا بخير. كما قلت لكم من قبل باللي رايح يكون الاول راح يكون على لي زونتيبيوتيك مي مالوريزمون يا دي جون قالوا لي باللي ما عندنا اوكين ايدي على الدومين هذا. الور بدلت ورايح ندير انتروداكسيون على لا فارماكولوجي اون جينيرال. وان شاء الله تستفادوا بها وان شاء الله لونتيبيوتيك ان شاء الله يكون لا سيونس الجايه ان شاء الله. بون نبداو مع ان انتروداكسيون. واش معناها ان ميديكامون؟ لازم في الاول واحد يعرف واش معناه ان ميديكامون. Un médicament, on entend par médicament toute substance ou composition présentée comme possède des propriétés curatives ou préventives. واش معناها؟ معناها أي كومبوزي أي مركب كيميائي قادر يعالج لنا مرض ولا قادر يكون عنده تدخل بريفونتيف يعني قبل المرض. يعني بار اكزومبل كيما الفاكسان خي نديروها قبل من الواحد يمرض يدير الفاكسان كيما تاع فاكسان تاع السل تاع البوحمرون تسمى الواحد يتجنبها قبل ما يمرض. هذا يقولوا لها لا بريفونسيون قبل ما تمرض. وكاين كوراتيف معناه كي تمرض تروح تشرب دواء باش تبرى. تسمى الدواء هو كل كومبوزي كيميائي قادر يدينا بريفونسيون ولا كوريكسيون نتاع اون مالادي. هنايا لي جون دي مالادي animal les humains ou les animaux ainsi que tout produit provenant être administré en vue d'établir un diagnostic médical ou de restaurer, corriger, modifier leur fonction physiologique ou exerçant une action pharmacologique, immunologique et métabolique. Voilà يعني en général قال لك un médicament هو كل عنصر كيميائي قادر يعالج لنا ولا قادر يدير لنا موديفيكاسيون. زعما بار اكزومبل مضادات ماشي مضادات الحيويه لي كورتيكويد نقراوهم في الكور التروازيام ان شاء الله. هذو عندهم واحد اللي فيه ينقصوا المناعه يسمى رايحين يديرونا التغيير نتاع الحاله الفيزيولوجيه نتاع الكور ايمان. هذه يعني اونغرو على لي ميديكامون. La pharmacologie. Ouch معناها هي la pharmacologie. La pharmacologie, c'est une discipline scientifique qui étudie les mécanismes d'interaction entre une substance active, le plus souvent xénobiotique, et l'organisme dans lequel elle est introduite. واش معناها لا فارماكولوجي؟ لا فارماكولوجي هي تدرس العلاقه بين الميديكامون الدواء والعضويه نتاعنا يسمى لي زانتيراكسيون باسكو حنا الدواء كي نشربوه راح يكون كاين انتراكسيون بين العضويه وبين الدواء. تسمى لا فارماكولوجي هي اللي تدرس لنا هذه التفاعلات كما يقولوا لي زانتيراكسيون. عندنا دوز انتراكسيون. الاولى هي لا فارماكوسينيتيك. لا فارماكوسينيتيك ندرسوا بها هي واش العضويه دير لنا للميديكامون واش هي الحوايج اللي ديرهم العضويه للميديكامون. l'étude quantitative du devenir d'un substance active dans l'organisme incluant son absorption. معناها ندرسوا مراحل تطور الدواء هذا في العضويه. اولا تبدا من الابسوربسيون الامتصاص تاعو، من بعد سا ديستريبيسيون الانتشار تاعو في الجسم كامل، ومن بعد سون ميتابوليزم معناها التأيض تاعو الايض كما يقولوا التفكيك وش كيفاش يتحول يكون اكتيف انكتيف يولي اكتيف. من بعد سا اليميناسيون يعني الطرح نتاعو كي يخلص الرول تاعو كيفاش العضويه تطرحو. هذه هي يسموها لا فارماكوسينيتيك. هي يعني واش دير العضويه للميديكامون. الحالة الزوجة هي لا فارماكوديناميك واللي هي يقصدوا بها واش الدواء يدير للعضوية. étude les effets d'un substance active sur l'organisme habituellement par l'intermédiaire des récepteurs. معناه في العضوية نتاعنا عندنا واحد مستقبلات، كل خلية عندها مستقبل. الدواء كي نحن نشربوا دواء هذاك الدواء يروح للمستقبلات ويدير الرول نتاعو. زعما بار اكزومبل عندنا في الأعصاب في الخلايا العصبيه يكون كاين زعما تهيج والله عندهم واحد المستقبلات كي نشربوا حنا بار اكزومبل ترامادول والله هذاك الميديكامون يروح للمستقبلات الحسيه نتاع الخلايا العصبيه اي يدير الرول تاعو يصرى لنا شغل واحد يتهدى. هذا يسمى لا فارماكوديناميك هي واش الرول تاع الميديكامون في العضويه. لوريجين دي ميديكامون. درك حنا الميديكامون عندنا مصدر منين نجيبوه.
الاول هو فيجيتال، معناه نجيبوه من نبات. لوتيليزاسيون دي بلانت ان ثيرابوتيك يسموها فيتوثيرابي اي تري انسيان. هذه كانوا يديروها بكري كانوا يشبوا الاعشاب ويملحوهم وكذا وكذا ويخرجوا منها دواء. مي درك سي بون ما ولاوش يخدموا بهم. on utilise soit les plantes entières soit les produits d'extraction qui le fournissent. زعما يعني نشدو زعما نبات نورمال نخدموا به دواء، زعما بار اكزومبل حشيشه هكذا نلحوها ونخدموا بها زعما بوماده ولا او بيان لي برودوي اللي نخرجوها منها، زعما بار اكزومبل نعصروا زعما ورق تاع الزيتون ونخدموا بالزيت تاعها ولا الماء تاعها، يسمى حاجه تخرج من نبات. مي هاد لا ميثود ولات يعني ما كانش سي تري انسيان. Deuxième chose, il y a animal. L'utilisation d'organes ou d'un glande fraîche en thérapeutique. معناها نستعملوا organe عضو نتاع انسان كيما بار اكزومبل الانسولين نخرجوه من البنكرياس كيما هنايا واش قالك اي اوسي انسيان كو لو بلانت، يعني هذا ثاني لا ميثود راها بلوز انسيان. دي زورغان غلاند او تيسيو هيومان و انيمال، معناها الدواء نجيبوه من اعضاء ولا دي غلاند هي الغدد ولا دي تيسيو هيومان انسجه بشريه ولا حيوانيه. دي برينسيپ اكتيف اوبتونو ابري ليكستراكسيون اسونسيالمون دي هرمون دي انزيم، معناها هذا المواد اللي نخرجوهم من لي زورغان ولي غلاند ولي تيسيو هيومان لا بليبار يكونوا يا دي انزيم يا هرمونات، انزيمات ولا هرمونات. نجي نشوفوا اكزامبل تاع انزيم كيما لاميلاز هو اللعاب، هو انزيم نلقوه في اللعاب هو يفككنا السكريات. ولا اكستري دو سانغ هومان فيبرينوجين، هذا الفيبرينوجين هو المسؤول على تخثر الدم. كاين دواوات يخرجوهم ابارتير من الدم، بصح هذا كيما قلت لكم هذه بلوز انسيان سي بون ما ولاوش يخدموا بهم. سينتيتيك معناه يخدموهم في المصانع، يعني اصطناعيه ماشي طبيعيه. للزوج الولاد طبيعيين بصح هذو سينتيتيك. سي لا برينسيبال سورس دو برودكسيون دي ميديكامون مودرن، درك ولات اي لا بلوبار تاع الدواوات يديروهم بار سينتيتيك اندستريال. Ce sont généralement des molécules complexes obtenues par des méthodes de système de chimie organique synthèse totale. تما ولات كما قلت لكم يعتمدوا على شيمي اورغانيك باش يخدموهم في المصانع، ما ولاتش يستعملوا النباتات ويستعملوا الحيوانات. سي بون هذه ولات انسيان، درك ولا كلش في المصانع. ندو بار اكزومبل اسيتيل ساليسيليك واللي هي لاسبيرين، وكاين هذا ما نعرفوش كلورامبينيكول هذا anyway. كاتريام هي لا بيوتكنولوجي ولا بيوجينيتيك، معناه نستعملوا لي جين. on utilise la méthode des gènes génétiques. On peut fabriquer des substances naturellement ou polypeptidiques présenter tous les caractères de leur modèle humain. زعما دي هرمون نشدو بار اكزومبل هرمون، عندنا هرمون زعما الانسولين عنده الجين اللي تخدمه مورثه اللي المسؤوله عن صناعه الهرمون تاع الانسولين في جسم الانسان. احنا نشدو هذيك الجين نتاع الانسولين نخدمو في المصانع، نخدمو جين كيما هي جين نخدموها كيما هي ونديروا لها من بعد بالنسخ والترجمه وكذا وكذا. اللي يقرا العلوم ويفهمني واللي ما قراش ما يحوش يفهم. ليسونسيال نشدو المورثه اللي تخدم من الانسولين زعما نخدمو كيما هي آلاف وملايير لي جين هذوك، ونعاون نخدمو الانسولين عادي جدا كيما اللي تخدم في الانسجه نتاعنا اكزاكتومون. الحالة الخامسة هو اللي هي ميكروبيولوجي. il s'agit essentiellement d'un vaccin obtenu à partir des bactéries ou des virus. زعما هنايا في الحالة هذه زعما بار اكزومبل فيروس السل، بكتيريا نتاع السل، باسيل دو كوخ كما يقولوا، عصيات كوخ. احنا هذه نديروها فاكسان كي نكونوا صغار ابري ما نفوتوا 5 سنين. بصح الاصل نتاع هذيك الفاكسا وشن هي عبارة عن بكتيريا ميتة نحقنوها في الجسم نتاعنا باش تعطينا المناعة كونتر العصيات تاع كوخ الحية.
يتسمى ولا الميديكامون هذا اصله هو ميكرو اورغانيزم واللي هي بكتيريا، وقادر يكون فيروس كيما تاع لا غريب، وقادر يكون فطريات، قادر يكون طفيليات لي بروتوزوار. كيما هنا عطاكم ليكزامبل فاكسين بي سي جي واللي هي نتاع السل، لو تيبركلوز. التيبركلوز هو السل، فاكسين بي سي جي والله قادر يكون مينيرال، يعني المصدر نتاعو معدني. Ce sont souvent des produits minéraux naturellement employés comme principe actif ou excipient du médicament. Eau, talc, argile, bicarbonate de sodium, sulfate de magnésium. زعما par exemple واحد عنده نقص في البوتاسيوم، واحد عنده نقص في الكالسيوم، واحد عنده تسمى يعطوه الدواء، يعطوه الدواء واللي هو عبارة عن شكل، هو عبارة عن مواد معدنية. كما السميكتا هي عبارة عن باز دارجيل، فضة، هي عبارة عن قواعد فضة واللي هي سميكتا. السميكتا باش تفاو عليها هي انتي دياري، انتي دياري. ماتنو لي مود ادمينستراسيون، يعني الدواء كيفاش راح يستقبلوا الانسان. لو بروميي فوا يعني هو عن طريق الفوا، هو المسلك اول، هو المسلك اورال عن طريق الفم، ويسموه في لا ميديسين ما نقولوش فوا اورال اون جينيرال، نقولوا بير اوز، يعني عن طريق الفم كيما الكاشيات زعما. الفوا الثاني هو انترافينوز، معناه في الشرايين. هذا اللي كيما حنا نقول العروق الخضر هذو اللي يبانوا، باسكو كاين لي زارتير واللي هما الاورده، وكاين الشرايين واللي هي لي فان. الاورده تكون الداخل بروفون ما تبانش، مي هذو اللي ينقلوا الدم للقلب يكونوا يبانوا، يسموهم لي فان. سما لانجيكسيون تكون انترافينو، حقنه داخل هذا الشرايين. فوا سو كوتاني معناه تحت الجلد، سو معناه تحت، كوتاني الجلد، سو كوتاني. ولا فيا فوا انتراموسكولير معناه في الميشكل. وكاين الفوا ريكتال معناه من فتحة الشرج. وكاين الفوا سوبلونغوال معناها تحت اللسان، تحط حبة كاشية، كاين واحد كاشيات هكا تحطهم تحت اللسان وتخليهم حتى يذوبوا، يمتصهم واحد المسامات تحت اللسان. وكاين فوا كوتاني او ترانسديرميك معناه في الجلد اكزاكتومون. وكاين فوا انالي معناها استنشاق، تستنشق كيما البخاخات تاع اللازم. وكاين فوا نازال، فوا نازال عن طريق الانف. وكاين فوا اوكولير عن طريق العين. هذا هما اون جينيرال لي فوا دادمينستراسيون دا ميديكامون. اي بور فينير لي سيمبول اون فارماسي. هادو باغ اكزومبل في الوردونونس، كي يجيكم وردونونس مش راح يكتب لكم زعما كومبريمي ساشي غوت، راح يمد الميدسان، راح يمد دي رموز ولازم نتوما تعرفوا ديشيفريهم. كيما هنا سي بي معناه كومبريمي كاشي، اس تي معناه ساشي كيما تاع سميكتي لا تعرفوها. هنا جي تي تي معناه غوت قطرات، كريم باين، بولفيريزاسيون معناه بخاخ، بخاخ كيما تاع السل، عفوا كيما تاع اللازم. والسي ار بي معناه سيرو، اوف معناه اوفول عن طريق لوفول سما جينيكو عند النساء. وكاين اي ان جي انجيكسيون، جيل معناه جلول، جلول اللي هي كاشي تكون داخل واحد البلاستيك هكا. ا بي بي ال معناه ابليكاسيون كيما نقولوا بوماد ولا ابليكاسيون على الجلد. سي بي بي معناه سيبوزيسيون كيما يقولوا شميعات. وبي دي معناه بوماد. Et voilà pour aujourd'hui. Merci pour votre attention et bon courage.